يا عمي انتو ناس طيبين وكلكم كرامة ووفا مثل هالارض. هذا من لطفك يا ابني، صدقني يا عزو ما رح انسى معروفك طول عمري. لا يا عمي لا، نحن بنضل اهل، اذا ما كان قلبنا على بعض وكنا ايد وحده لشو عيشتنا؟ طول ما في رجال شبعانه حليب امها وفعالها على قد قولها، الدنيا بألف خير. عمي أنا بشرفني أطلب إيد بنتك زهور على سنة الله ورسوله، وبوعدك إني حافظ عليها وصونها مثل ما أنت صاين هي الأرض. هذا شرف إلي، ما عاش اللي برد لك طلب. أنا برفع راسي فيك يا عزو. راسك دايما مرفوع عمي. إمتى بتحبوا يجوا أمي وإخواتي مشان يطلبوا؟ بزيدنا شرف يا عزو، إمتى ما بحبوا يشرفوا البيت بيتكم. وأعز عمي، وبإذن الله أنا وزهور رح نعيش معكم هون. بدي اشتغل معكم هون بهي الأرض لأني حبيتها من قلبي. وأنا هيك كنت عم فكر. القلب على القلب لأنه النية صافية. بتضلوا ملح الأرض عمي انتو. بشرف حضرة الشاويش، هي ال50 ذهبي اللي تركه المرحوم بعهدتي. هلا اعترفت بالعهدة؟ هلا حضرتك صار بدك تصود الأمانة وترجعها لأصحابها؟ بعد شو؟ لك يا عيب الشوم عليك، لك ما بتستحي على شيبتك؟ آه؟ لك أنت ما عندك ضمير؟ بعد شو؟ بعد ما بهدلتوني بالحارة وسوقتوا سمعتي؟ قل لي وقت اللي بتنام أنت بتحط راسك على المخدة، ما بينخزك ضميرك؟ ما بيوجعك ضميرك؟ يا عمي الشاويش، عن أنو ضمير أنت عم تحكي؟ المختار ضميره مات من زمان، ما بقى يجوز عليه غير الرحمة. لك حتى الرحمة الصهري ما بيجوز عليه، شلو ضلالي مثله. اسمع، أنا ماني مثلك، أنا ما باكل حرام. هدول ال50 ذهبة أنا إلي منهم 25 بس، في 20 ذهبة تانيات مع أخي أبو فارس بدي إياهم. كتر خيرك شاويش، الله يرحم أبوك. تعيش وتترحم، الله يرحمك يا أبي يا أبو زهدي. بس اسمع، بذات الوقت بدي المخترة. لا مشان الله، كل شيء للمخترة شاويش، مالي غيرها، أنا مالي شغلة غيرها. بعدين خليك شاويش أنت، الشاويش له قيمة بين الناس. بعرف الشاويش له قيمة بين الناس، وأنا رح ضل شاويش ورح ضل احرس الحارة. شنو هي حارتي، أولاد حارتي، وأنا بحبهم وهن كلهم على راسي. بذات الوقت بدي أحط مختار للحارة، ويلي هي مرتي حكمت خانو. شو هالحكي هاد؟ بدك تحط حرمتك مختار؟ ما بصير هالشيء. لا بصير، شنو فيها ضمير أكثر منك. يعني يا عمي شاويش أنت مرتك يعني من دون شيء ما لك قدران عليها، شلون إذا صارت مختار للحارة؟ إي والله بتوقفنا كلنا على الحيط. صهري أنت عم تحكي مزبوط، بس يعني لازم نحط واحد بالحارة مختار يكون محترم ومؤدب، ما له ضلالي مثل هذا النواقصي. بوس ايدك، بوس رجلك، مش اترك المخترة، والله مالي شغله غيرها، عندي مرة اولاد، الله يخلي لي اياك. خلاص عمي الشاويش سامحه واترك له المخترة هالمرة. ماشي. توبي. خلصنا. محبة بصهري وبكلامه خلص راح اترك لك المخترة. ماشي، بس اوعى تغلط. على راسي، على راسي حضرة الشاويش. ماشي. اسمع يا مختار، أنا أعطيتك هي الفرصة، ويا ويلك ويا ظلام ليلك إذا بتغلط نص غلطة. فهمان؟ فهمان فهمان حضرة الشاويش، فهمان. يلا على مكتبك، يلا قوام. شرف عمي الشاويش، هيدا هباتك. مو كلهم الي، عود لشوف. عود انحسب. يلا رجع لك اياهم العمر. عود عود. فكرني علي الامانه مثلك مسيك. بسم الله.